إفسارد كريم مغار ومسون كرف ومسون عرف جواد مغار يجيش عارفن دي سروان سوسقوس دوزين إيجن تبرات وراغيزي فمليون جواد غار مارنغي مغناس ثقار أزول خوم ذا مغناس زي فمليون كرف جواد مغار إمارة ثروان ويدود نخصا نعرم إمارة ينغي ظفار لنغمسنين كرف بالخصوص من مثنغ جواد باللي نارز فغارس أسنع بازي حيت 2021 غاو بني قنسروان منينغي شعف ذوا دارز فم زوارو زقومي تسموتين غاسروان عارز فا يوزد زقاخا فنخنقض عنتين غميس النس إيمالاس نزقومي نقصد نفساري نغميس النس ينمارن إذا فارن تخوص النس و إذا فارن من دي جمم مثنغ أنشرف أسرطان جواد مغار عارز فن جان غارو بني قنسروان تغاد دقو ضد الطاس واريكي شكتار زي 15 مينوت بالك قل جين جاران جواد يجن رقفز نزاج أور النغ توغاد خمين دي جا ذمين دا سيجران ذي قمال سنين مقورة إقار جواد سبدغ غادي قيخمشا أوارني متار نزايا غاد سبدغ وشينا يوار أذي سموت ينزيل كاشو غار وفار من يسمونا ينشرف وارقين شباقونا سموت يناي غار وفار مبنيق من يجانيني وارقين شباقونا بني يبداني بوذي عرض مصوض نك فاميليا نسن 32 ذي قمالاس ماشا نشقض عن التخافي تعرن زي غاد مصوض غيك فاميليينوس التليفون حما غادا سنعرم غير لا مارا غير نغمس نخافي دي فغن ذي خارقا إلا وار خافي زيار نشا إلا وار ذي قنشا دي الكشو ومارا منيا وارقين شغابقونا إلا وار ديق شخ مشا إلا غير غيد الصفوق الفوسينا نبني قنيشان ماشان شوار قوير غاد سخارقا ممش غيقغ أذكد بغيخ فينو ممش غيقغ غاد سخارق خيخ فينو إلا وار خافي زيار نشا إلا وار كذي جين والتمييز وميوقي غادي يقغ من زي التارن عرينا يغال كشو سيغين كذي التمييز زيار قد عن خافي غوار أقرا اللي يمن عز عادلو خاقة زيار نخافي تتارن زي غادي كدبغ من تقن أدي مارني غمار زيا خافي تقن أمل كشو ذوق ضعهم صوذك فاميليينو خمانية عجم خماري وذاني دفارن تغوسنغ قارغ سبد غادي قيخ مشا حما غادي سنسشنغ إلا غاريني تيزديق مشاهيني ثني مديس نشان النيث اسبديا وذي قوى جنجر بدا إبو دارا غارس دورغ مراسيغين ذي الزيار نسن عاد قيدي الكشو استنكر مرة من ذي تقن تحسب النية مشان المجرم وخان شوى غيغورا ذي جن جريمة جدان شداف دا سرطان معتقل سياسي خمين النير ذمم مش تخارصخ تقدر مرة يوذين كيدين يبدن دي المحنية السيتي مغامول اللي ذا ميمون ذا مسعودي ومغار نصر الزوزافي يقيس عدنا مولين سويسرا ثوابعين دا انشراف السيتي مغاستير اللي ضمار راني نشراف وتجاجيغ أذيري غيقو غزديس النس دو غزديس مارا مظلومين أزول ذا مغناس ثير اللي يجاو دا مغار ثير اللي ينصر ذين دو كرنس إمارني ومغار نصر الزفزافي السنة بازي حيتا 1979 دي الحسيمة زي باباس حمد ذي ماس زولي خسي حدو إما نصر الزفزافي ذي باريون تذرين الملك إغراء السيزيام دي التعليم الأصيل زاث يوموسو نعرف توغا يتبند مرة خرشون ومصوض يتقي فيديو يساور خيمة زيغن ذي التمع خفسني تكنسادو عالراي الدول عربين إذا سني حوسن كورشي السنة 28 زي 10 2016 نصر الزفزافي غادي يخرق ويسمارتين أدي بند أمغار دارياز السجيع هذيك سينا ورديبية ذوق بدي يجيني لي في نوارني من يحرير مخزنة متان محسن فكري تفرخ إيمان الناس السني يغيزم ربصر ذوق وطون المخزن أوارني ما يوزد العامل الحسي مذوكل الدولة هذا التارن زيقوذا نذذ في نغار ثودرين نسن وشي نوار أمن تقنرب دا إلا التحقيق ذي راح يقوج هذه السور العامل يتوغا يتبان يقوذ إن نخرع أحمي عماس واريزرين نشتوين نيوذان هذه يني ذو جوفرنس. جينا عندكم باش نعبر لكم بعد كذلك على اننا منزعجين لهذا الشيء اللي حدث اليوم. نزد غاروم حما ذو منيني باللي مني مسار الاسا يتيارانخ خراخاثو تاع الرسا محسن صراخاث النص ممشي دي استمسار مشي نعاود نتعزف واش نتوم التان ذكني ومار ضمار راني مزداغ نديت الحسين خصغ هذا معرمغ باللي نقل اجراءات سيوض نطيتيد زير فوسين انتيمرا سبدن زير خان مثل بندوب انتيمرا في وشا اذيري المندوب النغني عاود اذيري سدو فوسين النيابه النيب الوكيل ذو متيني سيمنت الناس
أذ تيري إيجن ترزو تيزديق ثنغذ مين زيز دغيفغن أذ يري الضمن أزف نكور إيجن إتشان إلا غارس تصغاث ذي ثغوسية ثم تيجن داق ظفارن وظفارن ونيخسن واردين يجيهم خنبر إيجن طارفق تزيسن أك السلطة أجين يطريان ذي ثندين عند فار من يتمسارن ذمين غي مسارن حما أذبدن خثيذت إيش تسيشت حما غتورن ستة وينسن إلا ثارزو الضفارة بريد النس وازرف نشينا قانغ ذي الدولة مزرف نلحق القانون ثندين تا أكاد ذكور نمارن مغربيين نشين ورنزمار أنجواري تيري تحقيق يزديق واردين يتيري وفوق نتغوسية من هي أثي أكد الوكيل ما يكونش هناك تحقيق نزيه، ما يكونش هناك بت في هذه القضية. غادي هادشي غيأكدوا لكم السيد الوكيل العام. أور العميل الحسيمة يطرح خبري ديجي 16 مخزن زقومي يوذف ثمارت نعرف سقاطس التيم سيدي 5859 من ذينا ربدت سرنا سيودان دي التلفزيون دار ديوت الدولة قارنت دي جوانان وارد دي النبوش نرحج التمينوت إيجن تمسرشت إيجي جان التمينوت دي ممشتينا ينن إظفار نخلاي في السنيخ ترشوين ومصواد زرين بلي العامل تغاثي تعجيج جي يتندرف دقوار هذه وشوار إني بالوكيل ديني كما قال السيد العامل أمن إن العامل إيريت سكورشي غيدوم تهنام القانون ذي يظفار بريد الناس تاع الزوثة تيري تنغض ثوجة الذي جت مسراش تقن غارو زرف وارخف سنتقن في الطاوين إيريت تهنام سكورشي يدوم ذمانيا إغاني ننشين أنكسي غمنوسا أنكسي المسؤولية ما غادي يكون الإغفال عنه ليطمئن الجميع. هذا اللي غادي نقولو حنا. ذا أدي صغو يشحد زقوداني تو غادي نهاني أسيني مسؤولية ديال أخاف سيار الوكيل الضمانات هي القانون. ضمانات ذي القانون ذي تار الزود تكمر تار الزود تنغض ذي تينا الضمانات أمنين العميل أقنغ ذي الدولة مزرف ذي الدولة نلحقوا القانون ذمانية. هذا اللي علينا الوكيل ضغيث وزغست ميجا ذو قوار الناس تغيتبان إلا يخسد يسمر إلا الدولة غارس كنترول خميني تمسعرن زي صدي التفوار نصر الزفزافية دي 6 مينوتان يدغي يكتشف ويدود نعرف يجنو مغار ذا مينو على أين إلا سمحتوا لي الإخوة الله يجازيكم بخير كتعقل مرات وذ ميثما دي ثمراري وتخور النيب الوكيل ذي العميل ذا مزوارو تقاذاك النيو مغار نغط الطفل مغا المسؤولية قد خيري ومزرف ذي إني خفسي الجن نشين ورغار نغبوم خنبرق وزرف أجر قانون قار نغم خنبرق تطبيق القانون هسا وارد الجيشات الجاري مثل مزواروث ناخذ الجاري مثل مجاروث جيجران الجرائم جيجران ذا ذي عريف بالخصوص ذي الإقليم الحسيمة توقع الجاري مني من دي موثن 5 يمتنن مدارا خشابين سندير بنك الشعبي نش سيمنتينو خدم غذاء عساس اجون سيكوريتي السنغ ممشي كاع زرف البنك تنام باللي الكاميرات وارد جين ممش تخسم انا من باللي البنك الشعبي اللي جانت 8 ثنيوذان وارد يزبو كاميرا زكيجنو غزديس النغنير ثويمد السبابي خوا وارد جين قاع ديال القانون اسا عاد وغار مزريع شنط تطبيق القانون خيني يقارن باللي الاثنين مثل القانون اي مثل غير موت ندير بانكو تاع الزوت سبب نرخات نسن تبد القانون واري قيمته ما يمي ما غايني غاسشن نصيدو ظن باللي نثني المجرمين البوليس فارزمم شان تاع الزوت البوليس شو عزريخشا وغادي نيجي اللجنه الضفار الدوسيه تاكد شحال نتوارثين باللي واردين لا تحقيق البوليس لا والو واخا هذيثين باللي الضمانات القانون شوار توريخشا القانون يتيشان الضمان القانون واه يتجا وارث النكارشا باش هو يطبق القانون واش تنغ الضمانات ينزل معرن حدث وفوس النغ فما غنسن باللي غنقنغ دي الدولة مزرف دي الدولة الحق القانون بعد جي الدولة نباك صاحبي ولا فرنت يعطيونا ضمانات ملموسة باش نعرفوا انه حنايا فعلا في دولة الحق والقانون ماشي في الدولة ديال باك صاحبي ولا فلان ولا فلان ولا فلان. السيد الوكيل المحترم الله يجازيك بخير. السي الوكيل الله يجازيك يخفنش وذممش مش بعدا والله هي السيدة ما غاريكيد شان العلاقة ولا شان تدوكرا ماشا هو ميسريغ ونغميس زريغ يما تيطاون الشوار تيتسيم الطاون ثنايق السيدة يموت ما غاري يموت يراح هذه وين يسرمان برا ثار سواري وقار زرف عقبت
ماشي هو تجي غمو لو خانتا مرنغي كسين يسرمان ورا يوقع رزرف الجات هذي راح حمي غيزنز يقخص المسطرة القانونية هذا راح البوليس هذي شعرفان هذي داوين غا الوكيل هذي غزار خنيت من يقارو زرف هذي ظفار ماشا غاد راح داوين كميون بسورة هذا يصندار نار رزق النص مين يعنى الشرن الشركية يعرون فرض مين يعنى ومنوس للمندوب منشينا قنغدي الدولان الو افران راح غاص مرن السوار خدولان وزرف نلحق ذا القانون يتخصى غادي يطبق القانون خميني خسيعنا مري غيري من غيري ما غا نش سنغي الذي القانون ما راه يوذن كيف راه فلان سير اللي عنده ألف لا حنا في الدولة إلا كنهضروا على دولة الحق والقانون يجب تطبيق القانون على أي كان واخا يكون اللي بغا يكون. علاش؟ لأننا كنعرف في القانون أن المواطنين سواسية. الوكيل يقصد يقضوا فيرو منور خناصر الزفزافية يسقسات صار تطبيق القانون. نعم. علاش حنا هنا؟ علاش حنا هنا؟ أنت حضرتي هنايا لأنه لا لماذا حنا؟ ما يميذن جا يا الرخاص سيد الوكيل العام قال لك اودي حنايا علاش كتواجدوا هنا حنا سيدي كبرنا بك تاع الوكيل يتسقسى من ميدان الجا نشين نص مغار الزيك نتعرى التاسد نوش شروك تتسيورد ماشا تطبيق القانون ما غواري تطبق خيني يجي الجريمة الهمج نش تحدي خون ذي غينين إلا راغاندي شامو بوليسي على المحكمة هما غضفارن ذي ثغوسية باش يتبعوا في هذه القضية هذه. أسن 28 زي 10 2016 ذا أسي ذي خرقوا مغار نصر الزفزافي ذي الطوين إيريفيين ثقوا 2018 السعر سجن تصدما إيريفيين الترشيح أمغار نصر الزفزافي على البرلمان الأوروبي حما أدرسوا شنو واردين سخارو في نتير اللي وخارس أسن 25 أكتوبر 2018 يجيني جنوم سيقارد البرلمان ستراسبورغ حما غاد عرمن وجي عربحن أواردية زاد ما غتفغ النتيجة توغاكي غي جنوم سيقار أك حمد الزفزافي بابا سمو مغار النصر هذا داخل البرلمان الأوروبي السقسيخ نعم زوارو ميتو سيدي السيورد خناصا داخل الحراك وحس السيورجا مي ني خناصا السيورد خاص ديريك ناصر الزفزافي يتمثل شي دا الصفة ني يجن الشخصية عمومية غاني نشين واحد كاين شي تسورد خاص كدميج ونشز كمان قاخت يمكن تخدي صفلت ذي من قاخت ولكن مو يتفهم خنش قاص من ساعة يدور ضم قران خبابس السوار تسمى اجتماعيا سياسيا التوجه نسيت تسمى الصراع نهار غان غير مخزن كمار ميني توقعني شخص فهم غامر مش يوقع التحول يمكن تحولني يوقع قبل ما نعرف نخبا قبل ما يفوق الحراك يمكن ارميد يوقع الحراك يتسمى يوقع التحول ناصر الزفزافي اللي غيفوق كما عند 28 اكتوبر 2016 إلى غاز 38 سنة بطبيعة الحال اش ما غيوصل الإنسان 38 سنة يعني يتعدى سن الرشد مش حقيقة وغاية كيس قرابة أقصى غيدير كل الناس الحالة المدنية ولكن ماشي معناه ناصر وميرا يتجا مزيان قيل ابتدائيين وميرا يتجا حضانان ياك لا ناصر وميرا تغيب فوق الشارع فوق لاقس يفوض خارف من طبيعة الحال الشخص تنتمي غارف إذا متخسير سيورخ ناصر الزفزافي كسائر أهل الريف مرا السيورخ قممي معناته خزاغ نشتج مدرستي علائية صغار فأعتقد ثاني كنت شي زي شي الرجال مرا السيورخ أبقى ناصرينو نير ممي نير بالله عليك وقت غدا سيبدا النظام والغريب في الامر انه هو بعض الرجال والسن شي السيده هو مرا نسيت انا اعتقد كي 17 الناس نفهم كاع 20 يوليوز 20 شهر 7 فاني بغا يكون شي وسين زي جميع انحاء المغرب شي بغا نشد شي زي جديده زي قلعه المحنه قلعه السراقنا كوادير زي مرات شي نغير الدار فهمت الناس ما تفهمش كيدراتي نظرا لمن غاس نتاكس تجي في شويه السينرجي زماكينه من غاس يبدا نتفيرن شي معناه زي المعتقل استطاع يتحكم زي غيوض المركز زوانيت يصبح ملكيه مشتركه
ودي تباح شي لاباس ديال المسواه لاباس ديال المسواه تباح مرة يروح تزير حبس غادي يروح راسنا للدار الوذنة لأنه يتورث من حقه صافي. ناصر 7 شهور يكاكي الساحة سجل شي نهار يكا حد ني غيخون حد ني غير الناس قاشك كذا إلا غير يتخاطب المخزن يقاري مخزن عفانية يقاري تواري يقاري ولكن جالسا نتا يخدم يجي القضية غير يقع شريف هادشي مي غيكمل ديال القسم يقع شريف يجبد تغاق المكانة ينسجو فيه غيغضرب صافي. إنسان صامت إنسان مناضل بكل ما في الكلمة من معنى صافي. وانت يكفانا شنو هي العالم يكمل السنة هذه نيجي السيد قناص ناصر الزبزافي يتنتمى منطقة الريف إنسان أقف معتقل قال حبس هذه خريج كعام وضرت شوا قلت كي زنزانة انفرادية وما شابه ذلك استطاع ديال ذلك وني الانتصار. ناصر الزفزافي دغيا حق ذي سيريفيين إلا ضمغار إلا ذي جو تاع الراس يزدهج تيق تنسن السبابي كيجيني وذا ذا صار زمنتي ورا وننسن دومين يتق من يقار واجن يتدفي تفقد بقواروها هذه يريد تاع رسم زوارو غيسيور نديريكت غا محمد ويستا الصيفط النص دار رئيس الدولة دغاس يتجل المسؤولية مارا من يتمسارن تتمارثن زيس هذه السنة مع الرابارات شوكيث ذيك النيارن نتوثرين كيجر مخزن حما وارت مونيستارن يوذن إمسيس ذيك جنو فيديو الناس يتشارح ممشيت ورا الأحزاب السياسية الجمعية الاسترزاقية ممشيت ورا غموسونا على الريف ويساور ذيس ديريكت غا محمد ويستا قال الحيرة كوانيتي الحيرة كنت مغاريني حاموشني كوحني والسوران الشباب الشابات كلشي شاكجيك كلشي ساهم داكس لأنه كتبو الدكاكين السياسية وداكس بجمعية الارتزاقية حراك شعبي مستقل كل استقلالية الدكاكين الملعونة لأن الدكاكين فيها عبارة عن عكاز للنظام المخزني من ما حاضر غادي يتبدل فنشي المعركة لنا معركة الكرامة معركة الحرية معركة الدفاع عن العرض ومعركة الضمير لنا دائما ما غاس نتلتجأ الضمير وتجي شي زيوداني كيزنوزان ولا نتساوما لان ما خصنا نساوم حتى نساوم كي البدايه ما خصنا نزنز حتى نزنز كي البدايه ولكن السن الى انه وارث لنا فوق كل اعتبار وانه تجي زيوداني غيخون الاجداد مخون بعض الخونه المرتزقه اللي كيتجروها المخزن تما غيصغيتم بدرهمات قليله. اذا كيف يعقل الوي تعيش الويلات يا غروبات وهجار يتوخرق ميناء داخل الميناء من طرف دكان سياسي بالعون كيتجا في البامي كيتجا من البلدانيتي اساسا بما يتم لا استثناء احد نلقى جميع الدكاكين السياسيه ولكن ما غنلقى البام لان البام تا كيساهم من مجموعه المجازر اللي وقع في المنطقه هم ساهم من الدكاكين السياسيه في المناطق ديال المجازر التنتي فلذلك قارس النهار نلقى اليعقوبي ارحال الشك ديال الشخص مشبوه ديال الشخص غير مرغوب فيك ديال الشخص منافق كذاب غشاش مشعوذ شك دوسي تبوصات عباد الله قانا كنغني في الحقوقي قامت واش جميع السيور كيودان كيفاش السيوقي وذا قانا كنغني في حقوقي شكون دا تعني ميتعنيش واش من خاص زي الصلاحيه كتخص الظاهر العسكره لا واش زي الصلاحيه كتقول الجامعه لا واش زي الصلاحيه كتقول المعامل لا واش زي الصلاحيه كتعمل سيدي تحارب اللوبيات العقار اللوبيات اللي كندير موي لا اذا ما التواجدين كذا واش قاختي الملك شو تعطي لي غلاس الوالي ولا الوزراء ولا شي حاجه تنوني قاسي الملك بحكم انه انت كيتجان دار الرئيس انت كيتجان غاس دانيتيرو بلا ما نطبلون اخر السوارن مخلص الملوك الماضي الدول الديمقراطيه كيقيم في غماض تحكم الحكومه مادام الملك انت كيتجان يحكم ويسود فالكلام موجه للملك اما الولي غير مرحب به فليرحل من هنا غير مقبول بتاتا لان الشخص هو يسيد هذا من ابناء المنطقه فالكلام موجه للملك نقاتل الملك غنغ ملف حقوقي سما معنى ملف حقوقي غنغ مستشفيات غنغ جامعات غنغ الناس مخاص قالوا بيات العقار تا كان دي مورا غنغ دانتي بحري تواشردون غنغ الشباب تواشردون غنغ دي مغارين عاد يدخل غيوت باش تسداوا غنغ السبيطار دافيدان فاللهم هذا منكر ما يتجا الملك غائب بتاتا الملك غائب بتاتا في المنطقه نعرفوك غصدي غزا بتاتا سما زيخفو غنغ غصو الدوله تاع عدمي ناصر الزفزافي يتواشر غار ذفو 29 مايو 2017 زيت الدار نيجنو مدوكر الناس زير حاش ذي ثرقوث
يحكم خفص بطيث وحواز دي أنفا 20 يسقوس المشرف السعداء زي سنة 4 وزين. هالسنة 30 مايو 2021 تغن السعداء تخش راديو يجو سدي نسيور ذي سخوضو في النصر الزفزافية تخرستا أقاد خيوتو بنا الراديو يوني خصنا ذي سيعاود أصلا ثير اللي يو مغار النصر الزفزافية ثير اللي إمارين كرف نعرف. أمال سعدان فغن قطس ندى من الرغاب يوذن دير مظاهرات كونتري باسابارتين بقونا وكوفيد تمزوارو ديسنت فغدي طنجة فارنتي نغنى دي عربات أنفا فاز أكتير صفغ الحكومة يتريان دي عربات القانون دمينو خيني عاد وريقين بقونا تقطع خافسن أدف غار فوسينات نغاد سفارن زيت ندين غار ثمنغني يفود زقوس 21 اكتوبر ونوا غاريجي باسابارتين بقونا وريز معرض فغر زيت الدارتنس بقونا وكوفيد وارد جيشش بزز وني خسني جيت ون واري خسن وازير مش زقومي تسوفان باسابارتين بقونا كوماسان مخزنية بوليسية تقطعني وذن دي الزناقية تاع الناسن وارد تجينا ضراحنا دخلنا الشهر نسن ذي المظاهرات كيف فانت تارني وذن ثير اللي غادي خضار نسيخ فنسن مين خسن ما غادي كن بقونا يغلا مشا باسابارتيان يجيجن سبزز تشان يجيخ فنسن توش عارفن ومي ورزمارن لسفارن أضراح نغارق هاوي حمصن دير بعض رقن ورزمارن ورا ظنوظن دي الزناقي فسارن درب عادي يودن دي ترشون ومصوض يجن القيد دم خزنيا نستقطعني يجن تمغار دي الزنقت تاع الناس باسابارتي حما الجنة تعدا نتتو جين هذا سنتيني مغارس نخوة غارسة توقع الزات مضفقني يودن دي المظاهرات دير غاب سنة 58 دي مية يودن يجي جين بقونا على حسب منطقة الحكومة 23 مليون يجين جن بقونا 21 مليون زيسين جين 2 رغاب يضم عادي 80 دي 100 شن 30 مليون يودن يجي شعرض مشا مغاري وذن وجينا ذي بقونا الطز جيني وجينا ذي بقونا وكوفيد وارتقن التي سينفتات زقنفا رسبة بمزوارون يخف السوار ذي الوقت قارن باللي فيكسن وكوفيد صفغن تضغيا وارد سوشين بمعرروك تحتاج حما هذا سجن تيست دي اللابوراتوار ذي المظاهرات يجران ذي تندى من الرغاب تغس غيوني وذن الشعارات أم نشين وارن الجيشة ذي غارضين حما هذا ينقض عربة هو ذي سبب معقول ذي مرة رسبة يتفن حموارت الجنوب بقونا ذي نحد نغني قارب الليمانية المؤامرة ناخذ الماسونية ناخذ شان نغني باش نتقيم ذوار برامور ذي جند الدليل زقومي كوما سنتين باضين السوار نتختي السينفت ويسرثا سي غنيني جن كونتراني بقونا غاديين بلي ورتاع الروال وثي السينفتا بقى يوذين الجن 2 السيناف روخات التعرن زي سنة الجن ويسرثا معليك في السينفتا تاع الرشا ناخذ حتى خو تاع الراس يري وارد حديجي قاع ثلاثة ثاني عاود الدليل نغني تيشنس دفار حميت سقسان ماوني يجين بقونا يبودي على ثيرقفو فيروس وخا يبقونا الواجب الناس دواه خو سقسي ماوني يجين بقونا يبودي على ذي صيغة فيروس الجواب الناس دواه خو سقسي وني بيجين بقونا ما يسهرشي تو فيروس مران يرقفيت الواجب الناس دواه أسقسي مقارا ويقارن ذو مقاع مني يبودي على ذيري مينو ميدي غتنفع بقونية قان أحمي تقيغ أحمي وعتقيغ باش نغيث بيبن سبيطارات التنباضين قارن باللي 80 دي مينيو داني جيجن دي بيت الخطر دي سبيطارات ومثني رقفو فيروس ديني واريجين شبقونا باش نغسقسي مقارن يتغيما ما يمي رغاب يقبقونا دو باسابارتي سبزز رغاب غواري جرد سبيطار ورد بيت الخطر من خفيف كذ قاعد الدول اللي توقارنا يدو نسنت تبقى انت الشعر سبيطارة بيت الخطر نسنسي مهرش كورونا هي رغاب من خفيف كذ ومي اسكسيا وريزمار اذير يحطوا خويدود مع الوجب الناس امن قارنين يتفون دي المظاهرات كونتر باسابارتي معليك خاف سيعيز زويدود يرين يقسن سبيطارات وجيني وذن تمتن غار ثغورا في ثار نومي والو رد قام من يغزقن فان محلايك عدد افنا ضبيب نغذ الدواء اسقسيا وقراء اذي قيم يعرزم ميمي باسابارتي سبزز رخيني غايجا رخيني وغايجي رخ الحكومة ثم ضال صور نخفسن أمجير زد جينيراسيون زد يني غاري جانسا جار حيطش 25 سقوسن الجيرة مينو يني يدوسي نوارني بيبي بومرز يني خرقا نوارني قارة ثمضلانت ويسنعين يني إيجو يوارن غار ريتيرو وسين نوارنس نجير إكس جينيراسيون ستار وارز قارن ثران يني غاي جار 40 60 سقوسن
إزويار شويت إجيرن إجريك نخلي ميلينيولز إني إتوغا غايد جا 20 يسقوسن خوقيشن القانع 20 وسيند أوارنسن جير زد يني خرقن جار 97 و 2010 ذي وذانا إخفغان السيور دوك سدية أنقجب أنفهم هاد لسانسن إخارس ننسن يسرطانن بوليتيك ذمين ترجان مين تجن ذما غالا تيبوهريانسن حما أنسفسي كريبتاج نجيرا زد أدنيكسي غطاسي خارسن زبودريس لي فراكتور إيجيبو دارن سوغلس تمازيغ تغار أنزدم إيجيورا فريدريك دابي إيجا أناليز إيجير نإيجريك جير نزيد إسعادة نسادو ميكروسكوب ديك سكوسنا 50 إيجي كومسان غادي ياريخ جيرات إعدام توغو يتعرض الجورنال فرانسيس ليكسبريس حما هذي جيجنري ماث ديموغرافيك خمام مش تخارسن كور جير مش تمعاملن أكور أنغميس نغمسار دي ثودار تنسن غاديوغرافي نجير زيد ذوا داسن طريق فرنسيور أسا جينيرالمون نقارب اللي مزورة نجير زيد خرق نجار 95 97 زي قانع 20 هرا 2010 نرقان 21 أسا غارس نجار 12 دا 24 يسقوسن ذوك مظل إيجان كتار زي 2 مليار دوزين نيوذان كتار زي تسرة نيوذان إيجان ذوك مظل أسا دونك أبطس نيوذان باش مني يتججيرا مهم دي جيار مسخين شتيار ثنيثني إغيرين ديوذان يتغسطارن مرة كتار زي السنة 2030 خماني يجان دي جنجير استراتيجيك حما أذتوغارن أذتوزمن أذتوارين خفسني ذليسن مرا ندور شوية غار دفار يسقوسني مزورة غوار نقارة ثمضران دوي السنعين يجي خرقن جار 45 60 زرقان 20 ينا ترغنسن بيبي بومرز ومن غطاس نيوذان يجي خرقنا وار نقارة ثو سدة وارنس نجيرن إكس ذني ثنين غيس بدن بوم نيجين يني زتنسن تار شويتو متفغر كنا ننتعروا الجيرن إكس توحسب غارسن مرة يني خرقن جار 1960 و 1980 ذينا ومقارن الجير ستار وارز ماشا نورمال توحسب دايسين ني خرقن جار 75 80 واحد زي بدون 80 روم قارون 90 أدسن الجيرن إيجريك ميلينيولز ماشا التقسيسة غيتغي ماديجن الطيوري إيجي تيش نيجن الخزرات خيوذان ذبرمي خرقن براما غادي ريستريكت مرة يوذان الجير الزيد خرقن الكمبيوتر ذو انترنت ديجن الجير ديجيتال كتار زي جيرن ستار وارز يدي خرقن بلاي ستيشن دي كمبيوتر ثي مزورة الجيرن الزيد مارني دغارسن كمبيوتر ذو انترنت جي سيم ذا سمارت فون زايد بزيادة جيرن زيد سعدان كتار زي 39 كور اس خطرشوين ومصوت يبو دارني نين اللفسين دقرقن ديجيتال ماشا واد ديشا رمعنا ننسي اللي غارسن كنترول خاري مينتيا وخاصن مليح ما مش قارن رقم ترشوين ومصوت ومية إنيثني وميتوجن ثيرشوين ومصوت إيجي كوماسان أجمي سبيس فيسبوك يدي تبان نجار 2004 2007 العلاقة غارسن غار الجير زيدك ديجيتال انترنت سمارت فون ترشوين ومصوت ثم صودا غطاس قرق غار ونغني على حساب تي زمار ذني بيل نتغري دوسنا عاود إوذاني غايبو ديار أنا في بروفيل دي كورت رشا ومصوت شازي معرض كتار زكيجن بروفيل كورت رشا يبو ديار أثنى في دي قبانيين ذو سخدم من بروغرامات البيروتيك نيغم بروغراماسيون مشا إنيثني من يجن مهم غارسن ذمين تني نفعن حميد حذاجن أم ثمساري بيبي بومر داك التلفزيون إجرن إكسك كمبيوتر إجرن إجريك نغميليون ساقو انترنت ذروخ إجرن زيد أكثر شوين ومصوت أور خارمينتي مهمة تصحو ما نفهم كورجير مغا انتروبولوجن دي سوسيولوجن تقنن كورجير قرار ريمينتي تغيجن دي زمان الناس حما غادي يسفهمن حما غادي السنام مشاع الريمينتي يتبدر الخزرة وتعالى صغار مضال جير الزيد يبدر الريمينتي ام ثيرس فيديو ام اسا يوتيوب جير نزيد واريس خدي مشا يوتيوب غا حما غادي فارجوها ني غادي قصار مشا تدور دي جناع الريمينتي مرمات زي اسميني 11 دي ثودار في الناس ذني عاود تيك توك إديوسين ديك سقوسني مقورا أضي صفد مرة من تغي قيمن انتير اخترش شوين وانترنت حما غادي يدورو فيديو دار رمينتي مزوارو نمصوض يجير زيد ذني عاود يجي تمسرش النغني غار جير زيد ذ مولتي تاسكينج ثي ميقان وطس نتمسرايين دبقاك وديجن يخزار التلفزيون اكاد سمارتفون اكاد بلاي ستيشن يتعرخ التليفون جيرن زيد دورن اميجن اوكتوبوس نيخ اخطبوط يغاجن 8 في السن كل فاسي سيقاري جن بروفيل يجنو تعرس ديجيتال
وميغيقن الشخصية على حساب من ترشن ومصوض يخفيجا. أخاف سنعرني باللي غمصوض جاري الجن ذو النغني خطرة شوين ومصوض وارتيرين شرف دا سانكرول زعما يجني السوار والنغني يتصنط وشان يتعرض خاف زيريك تم تمسار حمي 2 نيوذان السوارن يجن غار والنغني دي ثودارد يكدو غننو خطرة شوين ومصوض يتيري دي مصوض أسانكرول وارد جيشا ديريك يجني السوار يسكا ورغار والنغني ذا زدغان يسنطان هذي رجانا دغيار السني خفز ديار حميني خصني حميني زمار مروار تيجي قاعدي في ومريين يبودا على ديريخ كتار زكيجنو فيرو يبودا على ثارس هذي السك ايميلي والنغني اخفز ديار سوديو دي ماسنجر فيسبوك السني ازيغين واتساب ني غادي راغا يجنو نغني التليفون ثمانية يجي السجغ نجير نزيد ديجنو مضل وحدس باش هذين يعاوض 4 تمسرايين نيجاتيف سلبية تم زوارو ديسنت ذي ميارن واريد جنقاع جار ثلاثة من الجزير بدا ثلاثة ثموس غايد جنجن موزين ديجيتال من خوارد جحد كنترول وارنت تعاود باللي مرة يسمونا الترمينولوجيا نستخدم أسا ذوك سدية أمن جير نزيد بيبي بومرز مرة ينغني خرقن ذي ميريكا باش نسور زيسن خما ظلم يكمر دونك نتحنش يجن الخزرة نيجن أنتروبولوج نخ أو سوسيولوج زي سياتل خيجنو حنجي على خرق دي موقديشيو وميد نوشا إنجيني النمرو ني 2 مليار دوزين لابد ما نسقسان يخفنغ من زمارة نق دي جيجن الجير زيد مثلا وني يخرقن دي سياتل ذو 2008 وني يخرقن دي موقديشيو دوك سكواس دي الجن ما مشتورانا مضل ما دي الجن عري مين تين يتوض ما دي الجن مين تتن مين السن مين الصاغن نيغ مين زمار نصغن وخا على حد مرة ثمورون مضل توقع يجن اونيفورميزاسيون يجن توحيد نتمسرايين مرة يوذن غارسن سمارتفون كيف ذي مرة ثمورون مضل ماشا زي السان رغانيني بلي مرة يوذاني جيت وحساب نغاري جن الجير غارسن مرة غاري مين تدي الجن ضد شويد هوارني الجير نزيد دياس الجير ألفا واري الديشا ضماركا كوفيد ذواد الجير يخرقن جار 2011 ذو الساعة إني نخف غنسيور يجن 10 يسقواسن تساوند حمي غاكو مصان تخشان غار السكن الخدمت عاود اقو بالدري توقيع عندك مظال يبو دي الجير الفا ادي خش دغيا زاف ما غادي سكتن الحساب يسيسيولوجن دي انثروبولوجن ذوك قدريس الناس لا فراكتور انزدم فريديريك دابير يورا خجير زيد زغوزديس بوليتيك عربيس مين نماز غاستينو يسمرد إلا الجير نزيد يمصبض خوطاس من يقنن أحنجان حيتاش يسقوسن غارونين 14 نيغونين 16 غارونين 20 زي 18 يسقوسن شاجي معرض الزات يحنجيرن تحنجيرين تفغن دي المارشي نخدمت يتبان تخفسن التصن الفراق جار يجن ذو النغني أغا وخا غارسن عرمين تيدي الجن مشا كوري الجن ممشي كيزدي مغار الجيرة يخف دي السفير رادو كوفيد وجي حثير شوين ومصواد سمارتفون وها دنيث نيني غيخد سنتي والشغا معرواس يجين رجدود نسن دالوالدين نسن أما عرواس وجي حانتن عاشين وها مشا غطاس إي معرواسن أم وني كلمة وني الصحاث وني تفجاحت وني مفراد برمنتو التيروريزم ذو نعرق ذو التصن نغني روحان يتباني الذين ينجون نزدم يجن ترزيض جار الجير نزيد الجيرة عذان مشا برمين يمسارو نزدما مغا واجيشن 100 انزدم يمسار اقوب العكوبيد ما واجيشن يجون نزدم يمسارن يسقواس نزقوامية ما وارد جيشا ذا انزدم نجير نزات النمس حمين خزار ما مشيت معامل نقيس قساني دي تمروسنا دي ميديا انت في اللي غطاس دي جير نزيد وارد نشقين يسقساني توغا يجن غار جيرة ثني عدن بلاك الجروب شوية كتار زقرا قنن نغني ماشان يتبان دي مرة ثمورا ومظل امزوارو ديسن اللائكية الطاس ديسن وارد نشقين وسقسية مشا يشقثن الطاس وسقسية نسقو دي جاري وثمان توثمين الطاس نتوثمين يشقثن وسقسية كتار زقوث ايكولوجي عاود وجي ايكولوجي ني نربي رواد كليماتيزي ماشان يجن ايكولوجي راديكال مراواري تيريد وادا نزدم جار الجير زيد الجيرات يقعدن الزيت دير حق اكوبيد واري خريق والو وجي وذن تان يجي خرقنا نزدم اكوبيد يسمغاريث ويسيزريث مرا مزوارو امن غيجاري جنجير ذو النغني تيدي ظفارن توغاني تيري خيسن تل شعر شنتن ام لايكيات تيروريزم سخين شتيار مشارو خوارديني جيقاع ومسرقي جار يسن تليشقان الجير نزيد الجير يعدن الزيت نيغ مرا قاديني شانو سنتل اتافذ يسموني ذا ستيشن مصبضان سوطاس روخا يدور كور الجير ذي كل وارنص يجن واري فهمي ونغني
ذين يعاود يجنو نزدم النغني يجنو نزدم يمغار ذا نزدم نسيستيم بوليتيك أسا ثا ديمقراطية وارد قيم تخدم وارد قيم تارجا غاري وذا جير زيد يفهميت وارد قيم يتورات الطفوخ زكو خندوك ذي جامو مدار جير زيد يتورا باللي مفوق يبوذا على ديالي سيجن السيستيم ذا ديكتاتوريا الطاس دايسن ظفارني خاريسن شنا ريجيمات أمونين بوتين ذا روسيا نيغونين كومينيستن الشينوا أسونتوين تا ديمقراطيث ومن يقضى رجاز توغان قد خاس إيجو سدي ذي أش راديو سنة 8 أكتوبر 2021 أقد خيوتو بنا الراديو إوني خسنا ذا سي عاوضة صنت منايا اسمر عاودي للجير الزايد ذي جن الجير يقساح وذا صغي فهمن ذيني ربعا ذي صنطوثن ذي سنجن بارادوكسي مغار أمو صنطون ميلتو كولتوراليزم الطازي جير نزيد مغار ندقي مدوكرنسن زيد دلسيوين النغني إيجن ذا روباوين إيجن ذا أفريكانو إيجن ذا مسرم إيجن ذا شينوي نيغزيشان دلسا الثقافة النغني ماشا واخا مني انت في ذي سنين نيغي تمجعر رانق الأحزاب ناسيوناليست ذا الراسيست قاع أمن تورا أسا أوروبا اتصل الأحزاب الراسيست تقعاد نتصل القسطاين ذا الانتخابات ذين يعاود يجن تمسرش نغني يتنزدم ذي سجير نزيد خيال نغني بوليتيك ترجع نزيس النتيجة تورانت أميجن الشركة يتخسان التاوين الربح نغمان النفع ديس مشا حمين يتوران إلا بوليتيك وار ديس ورا يجن النفع ويذوذ خيصون توثنام إيكولوجي غمو سخينشتيا غمو كليما توران ذيني اليورجونس مشا ني بوليتيك نوار تقنوالو نيغ ستوخصارن يتوقع يجن ديكالاجي مغار جارسن ذين نغيتريان نغيتذفن يارن بوليتيك جان ربعا دي مخومبار ترونس جينيراسيون عدان زي جير جير نغني ورا دي جنو بوليتيكا ما يعرزو ياسن اسفسي وخاف منين دي مين يوذان توران باللي السيستيم قاع اصبحان جار مين يوفى بنادم ذات الديمقراطية باش هذيين يني يتورن باللي يجن ريجيما ديكتاتوري يبوذي على ذي وش النتيجة حسن ولو قاع دي ربعا نيران حمين تورا دي ربعا تمورا ومظال 90 ل 95 دي 100 يحوذ ريين وارد ريح نشان غض نضار نطورق تنسن ذي قسطين الانتخابات انتشا إلا الجيرة زيد يقضى على يزي بوليتيك الجير زيد واريتوري شاب اللي أسطي الانتخاب يبودي على دياوي شاموس فسي يمخون بريتورا يتخسث نسفسي يسمح ذايس يوجي غادي ندار ثوريك تخيش جنوار ذي سيتوري النفع مشا واجبور معنا النسق يسمح قاع لا الجير زيد يعرزو خيبريدنا النغني حما غادي السيو ذوار النس ذي التيق وذي النس اختي والشام ومضال يتق المظاهرات يتاذي مسمونين إذا يتوارد الثقة نيغ إيجيز مارنا ذي سين تسقسي النس هذا سعرزون تخطو فوخت دونك جير زيد وارين نزدم شا خجيرة النغني سعر ريمين تيو في الزيت سواها إن نزدم رسم مشي خدم ذمينيتيك جير زيد يومن كتار استيزمارن كوثة تعراس حما غادي بد رمضان أمن تسراي كورث ورات حمين يتوقع ووار خيكولوجيا باللي كوري الجن يتخسث هذيك سين أمنوس الناس إيجاس جينيراليزاسيون نختعميم خمار راني إيران إثيشقان سويني روخواري قيم إتامن ستا ديمقراطية إيجان ديجن ديليغاسيون نيغ ديجن الوكالة إيجيتيش يشحد نغني حوما غاديري سيس من الناس ثاني تبان باللي جير زيد دي أثار خاف ستاس كابيتاليزم ميمي تجارنا تصغري جنار راي يودس إي بلوتوكراتيزم إيجان دي جنار راي نتنعاشي إيجودس نطاسي كابيتاليزم ماشي كوري جيني كسينا منوس النس يخف النس النيث زكي عبر دونالد ترامب أستي دي أمريكان يدور ذا الرئيس عطاس الميديا السيورن خ بلوتوكراسي دي فرنسا زكي يدور ماكرون ذا الرئيس دين يعاود ميديان السيورن خ بلوتوكراسي دي فرنسا دونك جير زيد يدور يتق بلوتوكراسي يخف النس باش هو تجيبو مومي ثبنا خطن عاشين باش مومي كوري جن يكسي أمنوس النس يخف النس كوري الجن يتحمل المسؤولية نع الربح الناس تخسر في الناس يخف الناس وريق تمشان يتوذنا خوني يتريان ديجن ماركا نلاقي كيا دي بوليتيك